السلام عليكم. السلامة، واش راكم؟ هادي سي ما دوزيام فيديو من بعد من بعد الغيبة، بعد الغيبة تاع الهدة تاع المرض اللي ورا بعدها. الحمد لله، جو ريميرسي الناس اللي تسمى حمدوا لي الشفاء. ربي يعيشكم، ربي يخليكم، ربي يعطيكم صحتكم ويخليكم دايما أقوياء إن شاء الله، بربي أقوياء إن شاء الله. انا هذه لا فيديو هذه حابه نديرها على لا جورني تاع غدوه، لا جورني تاع غدوه تاع 8 مارس. انا والله العظيم ما كنت على بالي، خلاص نسيتها هذه، وانا لا جورني هذه دائما ننساها ونتناساها، ما تضحكوش عليا. انا عندي اسبابي. شوفوا لا جورني هذه مالغري كلي سيت اون جورني مونديال، هو يوم عالمي، بصح هذا اليوم العالمي راهو يختلف من كما قالوها من قارة إلى قارة، ويختلف من دولة إلى دولة حسب التطورات وحسب الأفكار وحسب حوايج بزاف، حسب الرقي تاع الأفكار وحسب حوايج بزاف ليسونسيال. المهم شوفوا هاد اليوم العالمي اني ان تو كا الناس بكل على بالهم انا نشوفوا بوكو بلوس يخص الرجاله. و سيغتينمون يخص النساء، بصح نشوفو تاني يقيس الرجال، يخصهم بالطبع يخصهم. لا جورني هادي مالغري كالي مونديال، هي راهي تعود للدول الاشتراكيه، يعني فريمون لا جورني هادي منين كيف حتى ولا يوم هكذا نحتفلوا به، راهو تسمى مده سي على بالكم في 1909 نظن، لكن ما خانتنيش الذاكره. هي نظن هكذا في 1909 كان واحد الحزب اشتراكي في ألمانيا، حزب اشتراكي في ألمانيا. نورمالمون الحزب الاشتراكي هذا كانت فيه واحدة الزعيمة كما يقولوا لها كلارا هذه زيتكين، كلارا زيتكين هذه هي كانت رمز من رموز الاشتراكية هذاك الوقت كما بدات في ألمانيا. وهو هذا اليوم هذا وهذا الحركة هذه تاع الاشتراكية هذه راهي سورتو تاع النساء جات علاه خاطرش كانوا بكري النساء ما يفوتيوش في الدول هذه المتقدمة، درك ما كانوش يفوتيو. دونك بدات المطالبة بالمساواة في الانتخابات. في الانتخابات كانت المرأة ما توطيش، كان غير الراجل. بداو يطالبوا هكذا، ومن بعد مع فيك لو طون ولات تطورت بويسك تنقلت لدول اخرى، دول اشتراكيه اخرى كيما لوطريش النمسا، كيما بزاف الدول، في الدنمارك النمسا، قلنا الالمان لا سويس ثاني تنقلت ليها هاد كيما نقولها الحركات هذه الاشتراكيه للمطالبه بالحقوق تاع المراه في الانتخابات. بصح من بعد ابخي دي زاني نظن في 1914 تجمعوا نساء هكذا اشتراكيات فوالا في 1914 تجمعوا ولاو يطالبوا بالمساواة في العمل، وتكاد كيف يقولوا تكافؤ الفرص في العمل، وحقوق عدة حقوق تاع المرأة اللي تخص المرأة. شوفوا كيف هاني فريمون جات لا جورني هذه، اي ما جاتش هكذاك، اي فيها فريمون فيها نضال، فيها بس انا قاعده نشوف الناس سورتو الدول العربيه ربي يسمح لهم، يعني ما نقولش على الطبقه هذيك اللي واعيه وقاريه وهكذا، والمتسيسة هذوك يفهموا زي طونجيسك المرأة جينيرالمون فهمت اوتر شوز. حنا في الجزائر انا لا نقول لكم ساعه وقت تقرا بعد ما قلت لكم بعد عده سنوات نضال وكفاح مش كفاح، نضال والمطالبه بالحقوق اشاك فوا تسمى الامر هذا ولا فريمون تسمى حاجه اللي حترسم في الامم المتحده. الامم المتحده
هي اللي جو في هذاك وفي 1914. لا لا، في 1914. ليه ما كتبتش ماشي. على حسب قريت انا واحد الوقت هكذا، قريت باللي بعد ما تجمعوا النساء في 1414. ابخي دي زاني تصوروا كيف نقطوا من بعد 1918. بعد ما بداو النساء ينالوا في حقوقهم حتى شوفوا من 1914 حتى 1918. النساء بداو يكتسبوا هذيك المطالب تاع الحقوق تاعهم، بداو يرسخوا فيها، بداو بداو يعادوا يفوطيو كيما الراجل عادي، بدات تكون مساواة يعني. المهم و نظن في تسمى الامم المتحده وقتها فريمون صادقت عليها. قررت، ما على باليش يعني بالضبط ان كان يعني الامم المتحده قررت هذا اليوم هذا تاع لو 8 مارس، من بعد ما درست وشافت في الدول باللي كاين نساء بزاف اللي يطالبوا بهذا بترسيخ اليوم هذا العالمي، به يكون يوم يحتفلوا به في العالم بكل، صدقوا عليه ولا يعني يحتفلوا به في العالم بكل. دون ديسك كيف يقولوا في الدول يختلف من دولة كيفاه يحتفلوا به النساء. انا نحكي لكم على اليوم هذا. انا جو سوي لا فام اللي ما تخرج في لو 8 مارس. والله ما نخرج. انا عندي عقده نقولها لكم، وما عندي حتى مشكل، ما نحبش نخرج لو 8 مارس. قبل سابقا كي كنت موظفه، كنت صغيره هذاك الوقت، شفت حوايج اللي بكل صراحه ما عجبونيش. شفت كيفاه المراه في الجزائر والنظام هذاك الفاسد اللي كان، كيفاه المراه يحصروها في واحد لاكوكي تاع شطيح ورديح وغنى، وهذه هي لا جورني اللي فريمون نشوفها ترخص المرأة. سامحوني مع كل احتراماتي، بس انا ليا هذه نظرة تاعي. سي يعني فريمون كي نشوف هذوك اللي في المهرجانات وهذاك الشيء، يعني فريمون يوجعني قلبي، ونشوف النساء هذاك النهار كيف يخرجوا وكيف هي تغيدني لما نقول يعني فريمون، يعني هنا برك هذا هو النهار اللي المرأة تحتفل به، وحنا ما حناش في حاجه به حنا نحتفلوا بهذاك النهار. او كونترير حنا نحبوا المرأة تكون بقدرها، وهي اللي تدير قدرها، صدقوني، مش واحد اخر. انا هذاك النهار انا نشوف باللي المرأة القدر، يعني مع كل احتراماتي، القدر ويروح كاريمون. و بوسيبل الكلام هذا تاعي بوسيبل يقيسو حايد، ما على باليش، مي انا بوغ مو هكذا قاعده نشوف هكذا. جوري بيان ايمي كون هذا النهار هذا يعني النظام تاعنا، وتمنيت الجزائر الجديده هذا الخطره لو 8 مارس يكون بصفه اخرى كومبليتمون، ما يكونش شطيح ورديح. سورتو هذاك النهار خليو شطيح ورديح لي زوطخ جور، بيسك تم تحبس، ما كانش حاجه اخرى. انا يعني فريمون نتمنى يعني في الجزائر الجديده دركا ومستقبلا يكونوا حوايج فريمون تاع اللي يعليو من قيمه المراه، ويردوا لها احترامها اللي هي تناضل على احترامها به يولي لها. صدقوني بيسك المراه سي يعني فريمون الحال يشف، والله انا نحب المراه تناضل على العزه تاعها وعلى كرامتها، وعلى ما نكذبوش على روحنا. واش من الشيء اللي قاعدين نشوفوا فيه حوايج يوجعونا. انا اوطون كو فام والله يوجعوني، والله العظيم نحب كرامتي تجيني من الدوله تاعي هكذا بصفه، وانا نديرها ثاني الروحيه. سامحوني بويسك حنا نساسي، يعني ربي يسمح لبعضهن اللي خلاو باللي الرجال يشوفونا باللي هذاك النهار رانا تاع شطح ورديح. وعلاه يعني المنكر هذا؟ علاه؟
علاه خليونا نشطحوا في ديارنا ونغنيو في ديارنا ونديرو كلشي في ديارنا، ماشي حتى تنقلني وتديني لبلاصه اخرى. وسورتو هذاك اليوم يعني خليو كاينين ايام اخرى، والانسان ما نكذبوش على روحنا، المراه تحب تتنزه مع العائله تاعها مع زوجها مع اخوها مع باباها تم فريمون باه تحس بكرامتها. والله العظيم الطريقه تاع النظام تاعنا هذا الفاسد اللي راه يعني قزم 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 المرأة لواحد الدرجة ما تتصوروش. شوفوا كيف هو النساء كاينين نساء اللي مكافحات وعلى بالهم هذا النهار يخصوه يطالبوا بحقوقهم، مزيد من الحقوق. كي نقول مزيد من الحقوق ماشي معناتها الحقوق اللي باه نطلع انا على الراجل ومعناتها نزيد نفتش. وانا جو سوي كونتر، ما تضحكوش عليا، جو سوي كونتر تاع حكايه هذيك المساواه بين الرجل والمراه. ماشي في كل شيء ما نكذبوش، الي امبوسيبل المراه تقدر تساوي الرجل في كلش، يعني ما نكذبوش على ربي سبحانه. خلق الدنيا دنيا، خلق الرجال قوامون على النساء، وهذيك هي حلاوتها. وماشي معناتها باللي راهي تسمى الانسان حتنقص منك ولا او كونترير. هذاك التوازن تاع الحياه، هذاك هو اللي يخلي الحياه تكون متوازنه. بالعكس، لكن المراه حست باللي هذا شيء ينقص منها ولا يضعفها، نو بالعكس هذيك هي قيمتها، هذيك هي اللي تخلي تكسب احترام وتكسب حوايج بزاف. والله العظيم هذاك هو الوزن تاع الحياة، وسورتو في الدار. يعني انا نتمنى تكون حقوق، اني قلت لكم حقوق تاع قدر، تاع احترام للمرأة، كي تعود هي فريمون تحترم روحها. هذه الحاجة الأولى، من بعد نروحوا للأمور الأخرى. سيغتانمون بيان سور عندها حقها في العمل، في القرايه، في هذيك، بصح ماشي معناتها تركب راسنا ونولي هذه بكل دارها النظام الفاسد. وتولي تزيد حكايه الغنان، فوالا انا تاني اوطون كو هكا، فوالا انا تاني لازمني نساوي الراجل ولازمني هكا ولازم. على بالهمش في هذيك تاع غير لو فات كي تقولي المراه نعرف كيف تسمى تاع حكايه الند بالند، هذيك الند. كاينين حوايج ما نقدروش حنا نساويو نكونوا كيما الراجل، امبوسي. ربي سبحانه اللي خلق الراجل راجل والمراه مراه، هذه هي سنه الحياه. لوي مارس هذا نتمناه يكون بصفه اخرى، نتمناه في الجزائر الجديده يتبدل كومبليتمون. نتمنى حقوق تاع المراه تقعد هي في الدار وهي تجيها حقوقها في دارها ولا في عملها، ولا حقوقها اللي تصونها لها الدولة تاعنا كي تعود في الجزائر الجديدة. تسمى هذه الأمنية تاعنا في الجزائر الجديدة، إن شاء الله يكونوا حقوق للمرأة، حقوق اللي تكون أو نيفو في دارها. خاطرش في الدار هي تقدر تنتج حوايج بزاف. المستوى تاع اللي في دارها راهو يكون مع الزوج مع الاولاد مع العائله بكل، منها اللي المراه تقدر تمد بوكو تشوز، صدقوني. والناس اللي يخدموا طبعا حق النساء اللي يخدموا بيان سور عندهم حقوق بزاف، ما نكذبوش. حنا بارابور لفرنسا لا فام الجيريان راهي افضل من لا فرونسيزه في حقوقها، في بعض الحقوق سورتو في العمل. صدقوني باللي في فرنسا او الراجل عنده واحد لا بريوريتي هكذا، دابخي ما قاعدين نشوفوا قاعدين يهضروا. نتمنى يعني نشوف بلادنا فريمون الجزائر الجديدة هذه اللي نحلموا بها بصفة أخرى، ونتمنى تغييرات كبيرة. سورتو هاد الجورني هذه تكون بصفة أخرى، تكون المرأة قاعدة وكرامتها هكذا كما يقولها ماسونة. ونتمنى يكونوا نساء فريمون يطالبوا حقوقهن اللي هي حقوقهن، ماشي حقوقهن فوالا معناتها فوالا هي تشوف حقوقي معناتها نولي نساوي الراجل نساوي ميم نيفو، ماشي في كلش. سيرت كاينين حوايج هكذا اللي نساويو مع الراجل هكذا، سورتو النساء اللي يقعدوا يخدموا ولا، بصح كاينين حوايج نو كاينه نعرف انا هكذا نشوف هكذا. على هذا اليوم هذا اللي ضاع بزاف سنوات وسنوات ويضيع. يا ربي أمنيتي يكون يعني منا وهك في الجزائر الجديدة تكون مطالب متعددة ومتنوعة لحفظ
كرامة المرأة والطفل والرجل. بويسك من لوي مارس ثاني سي نورمال يدخل الرجل. كي المرأة تعود كرامتها محفوظة ومصانة، الراجل ثاني ميم شوز راح يكون هو ثاني هكذاك. بصراحة في الجزائر الجديدة هذه الأمنية تاعي إن شاء الله، إن شاء الله يكون وعي كبير. وشوفوا هذوك المنظمات تاع الخرطي هذوك تاع لو ان اف ا و يا بوكو دورغانيزاسيون اللي هما هكذا عندهم واحد الغطاء تاع مرأة تاع المرأة بيسكا ما يديروا بها يخدم. سامحوني نقول لكم في بعض الحالات راهم يخدموا به بلا فام والنساء بعدا ما نقولكش كومش الرجاله. نتمنى ان شاء الله يروحوا يجيونا منظمات تاع لي جون هذو تاع هادو البنات الجامعيات ولا حتى اللي في البيوت يكونوا تنظيمات دي فريمون تهز الراس وترفع الراس وما يدخلوش في هذوك المتاهات تاع المساواة بين وبين جو سوي كونتر. هذيك هي اللي خلات واحد الجو شويه هكا مكهرب وخلات العنف وخلات حوايج بزاف. واحد المنافسه غالطه 100%. فوالا انا نهني النساء الجزائريات نقول لهم ان شاء الله ماشي غير لو 8 مارس اللي سعيد عليكم، ان شاء الله عمركم كامل تعيشوا سعيدات ومهنيات بكم بعائلاتكم رجاله ونساء بكل. ان شاء الله الجزائر الجديده هذه اللي نحلموا بها نشوفوها قدام عينينا ونشوفوا حوايج بزاف تبدلوا سورتو لي زورغانيزاسيون الزفت هذوك تاع لو ان اف هذوك اللي خلقهم الحزب تاع لفلان اللي دركا ويزيد يفتش يتمركز وقاعد هو اللي قاعد على بالكم وراح يزيد يصوت على الحراك. وصدقوني بيسك انا اليوم يعني سامحوني اليوم اني شفت واحد القناه جزائريه سواتيزون واحده ناشطه سياسيه شفتها بالمنطق تاع كيما كان بعد لفلان كيما كان الشغل ضمن وكل شيء ديجا دركا. صدقوني انا على هذيك نقول للحراك الناس اللي في الحراك الشرفاء ما لازمهم يدخلوا المعركه باه يطيحوا لفلان والحزب الاخر هذوك الحزبين تاع العصابه يطيحوهم بطريقه طريقه انتخابات اللي تكون حره ونزيهه. وهذه هي اللي نتمناها. الحزبين هادو ان شاء الله ما نزيدوش نشوفهم ساخت فيهم الناس الشرفاء. نتمنى حتى كون نشوفوهم باسم واحد اخر. لا ستوب حزب جبهه التحرير الوطني ما حناش درك حنايا في حرب ساي جازت. غيروا الاسم. انا دائما هكذا نقولها. هذه هي نقول بوغ هذا اليوم تاع غدوه ان شاء الله ربي ان شاء الله كما قالوا هذا يخلينا لهذا الغدوة بربي إن شاء الله واحد مدى من حياته. نقول للنساء الجزائريات إن شاء الله عيد سعيد دايما إن شاء الله أيامكم بكل عيد إن شاء الله يا ربي ماشي غير لوي مارس وإن شاء الله الخير لبلادنا الخير والرفاهية إن شاء الله يا ربي. حتى للرجال نقول لهم إن شاء الله أيامكم بكل سعيدة. واني قلت لكم أنا بوغ لو 8 مارس أنا ما نحتفلش بلو 8 مارس. شوفوا ني أنا ني مون انتوراج ني بناتي ني والو بنادو كيفي بعد ديجا فاهمينها هكذا. وما تأثروش مني الناس اللي يحتفلوا هكذا غدوة ولا ربي يسهل. ان شاء الله نقول لكم بون فيت مالغري تو. ان شاء الله الخير للبلاد هذه وايامكم بكل سعيده ان شاء الله نتوما واهلكم. خليكم على خير وموعد اخر ان شاء الله. هيا بقوا على خير تصبحوا على خير.